رايح ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. لا فيديو تاع اليوم راح تكون لي فافوري لي توب اي لي فلوب باردون تاع هاد ليامات اللي جازو. دونك كاين دي برودوي اللي كملتهم، كاين اللي مازال ما كملتهمش وحبيتهم، كاين اللي مازال ما كملتهمش وما عجبونيش، وكاين اللي عندي بزاف وانا نستعمل فيهم ومخلطه لي بري، كاين رخاص كاين الغاليين. دونك فوالا ان شاء الله تعجبكم هاد لا فيديو، نخليكم تشوفوا لا سويت. كاع يبداو بلي توب، انا نبدا بلي فلوب. هكا انا نفحت لي لي فلوب راني دايرتهم في باكي هكا تاع ام اس هاهم. دونك نبداو بالكوتي ميك اب. دايوغ واقيلا كاين بزاف ماكياج هنايا. بتيت باليس على مارك ريفولوسيون، سي ان برونزور. هاو كيفاش يجي. عجبنيش هذايا في الديبي، عجبني ماشي عجبني في الديبي، بان لي اورانج. ومن بعد كي كنت نديرو في الدار وانا ماشي من لو جوغ اللي نخرج معايا مرايا برا، دونك جوغ نشوف في الدار وخلاص سي بون يبان لي نورمال. كي خرجت واحد النهار وشفت روحي في المرايا، صدمه كبيره. طررون طررون، صدمه كبيره، وليت نبان حبازروديه. ما عجبنيش كامل، بزاف اورانج، كراف اورانج، وماشي اللي حنستعملو. دونك سي بور سا درتو في لي فلوب ديالي. مي بوتيتر كو البنات اللي بيوضه بزاف، هذوك البيوضه يوهلمكم. مي انا كيما لا كارناسيون ديالي ولا وحده برونات ولا غير خطيكم، هذا يدير 1500 دينار. دونك هذا هو لو بروميي. بخي عندنا هاد لا باليت تاع لي زايلايتر تاع لا مارك سليك. فوالا نورمالمون شايفينها الدور في لي ريزو. الوغ هادي تجي داخل ان كيت فيه لي روج ا ليفر، لي روج ا ليفر ديغا. مي لا باليت تاع لي زايلايتر خطاتقني. ها هي كيفاش تجي لي زايلايتر اللي فيها كيفاش جايين. دونك عندنا الحاجه اللي ما عجبتنيش فيها سي لي كولور البنات، باسكو امبوسيبل وحده رايحه تيليزي هاديه غير اذا كانت فريمون برونات، ماشي برونات ما برونات كحلوشه باش يولموها هاد لي كولور. امبوسيبل يولمو كاش كولور تاع سما ما يولموش لي كارناسيون تاعنا اللي ساكنين لنا في الجزائر. سما حنا عندنا بيضه سمراء شويه. كاين هدايا كريم الي بيان، هذا ما كان ما تيليزيتوش كامل باسكو مارون. هدايا مارون رايح للغوز البوردو مخلطه كاع. غير هذا اللي يصلح شويه. دايوغ هذولا اللي مستعمله منه شويه الي بيان. مي باش نشري اون باليت قد هاديه تاع سليك ب 2300 ولا ب 2400 ولا بلوس بالك وما نستعملهاش، نستعمل الايتر واحد نو. دونك اذا لقيتو هادوما غير جوزو. جو سي دوك تقولوني انا مهبوله، ماشي مهبوله انايا، مي نمد لافي تاعي سانسير. كاين هاد لا باليت تاع تو فيست فوالا واسمها كوكوا كونتور. هاديه باكاجينغ شبابي تو، فيها لهنا ان ميغوار وكامل بزاف شابه. يجي فيها ان بتي بانسو لهنا نستعملو انايا بوغ لو برونزور الي براتيك. مي وشنو فيها لهنايا ديجا هذا جار ايلايتر ما استعملتوش كامل باسكو ماشي كاع بيغمونتي، اون ديري اون بودر. هاو اون ديري اون بودر فوالا ماشي ايلايتر. هذه الاولى. دوزيامون هاد لا بودر لهنايا بانانا، جور تشبه شويه بانانا باودر الي بيان. هادوما لي دو لا بيغمونطاسيون ما كاش بيغمونطاسيون، جور لازم ديري وتعاودي و اون بليس يوسخو، جور يديروا دي ماركاسيون ما يتيستومبيوش فاسيلمون. تقعدي معاهم عام وهما يخلوا لك لهنايا هذيك دي ماركاسيون تاع لو برونزور هذاك اللي بالك شغل موسخ. ما عجبتنيش كامل. ما تاع كاين دي برونزور نشريهم ب 100000 خير من هادوما ويديروا دي ماركاسيون يوسخوك كامل. فرانشمون في الديبي كنت نتيستي فيها عجبتني شويه، مي كي بديت نتغمق ونسي واحد اخرين شفتها باللي بانت لي كاتاستروف. دونك اذا هادو ماكو حابينهم اخطيكم باسكو انا ما عجبونيش، مي بوتيتر نتوما يعجبكم جو سي با. انا ما عجبتنيش هذه لا باليت. الوغ كاين ثاني هاد لو برونزور تاع لا مارك لوريال. لوريال ولا ميبلين اسمو دريم ستون. هدايا برونزور. ها هو كيفاش يجي فوالا. مي قولوا لي اسكو هذه كولور تاع برونزور؟ صراحه ما تكذبوش هذه كولور تاع برونزور. الوغ بور ان برونزور امبوسيبل نستعملو كوم ان برونزور باش نريشوفي به لو تون تاعي باسكو تبانو حبه جزر ولا جزره. اي كوم بلوش كي نكون برونزي وي، مي باش زعما نديرو هكا كيما راني نولي ما بانش بيان. دونك لا تيكستور تاعو عجبتني، جاي يتيسون با بيان اي تو، مي لا كولور نو. وشفت الفونسي عليه بزاف فونسي والكلير عليه بزاف كلير.
دونك هادوما ما عجبونيش. بوتيتر قلت لكم البنات اللي عندهم بيوضه بزاف بوتيتر حيوالوكم هذا، وما شكيتش يوالوكم باسكو لا كولور تاعو جوغ ان بلوش رايح ماشي برونزر. نو لو كان سموه بلوش بالك مي برونزر. هاديه بانانا باودر تاع لا مارك ريفولوسيون. هاديه ما صلحت لي ني في البيكينغ تحت لي سير باسكو نبان صفراء، ني في كاع لو فيزاج ما ولمتنيش كامل، ما ولمتنيش كاع، نبان صفراء نبان بال نبان فوالا. دونك ما عجبتنيش مالوغوزمون. ما هاديه درتها في لي فلوب تاعي باسكو ما درنا والو. جوزو لي زونتي سيرم. تامنوا بلي عندي بزاف لي زونتي سيرم في لي فلوب. الوغ نبداو بلي فلوب ونقول لكم كل واحد علاش فلوب باش هكا تفهموني واش راني حابه نقول. نبداو بهادوما تاع الي جيرل، نورمالمون هكا اسمهم الي جيرل ولا الي جيرل. دونك كاين هدايا لا كولور تاعو جور جاي بيج شويه اورانجي، وهدايا في الجون. دونك هادوما سي دي كونسيلر اسمهم برو كونسيلر، ماشي كاتبين فيهم باللي زعما هادوما سي دي كوريكتور، كاتبين باللي كونسيلر. فرانشمون ما عجبونيش كامل. عندي واحد في الباج نورمال كنت خدمت به وعلى بالكم القدم قلت لكم بلي ما عجبونيش. ابخي عاود شريت هادوما قلت بالك لا كولور ما ولمتنيش ما حبيتوش. عاود شريت هادوما كيما راكم تشوفوا مازالهم جدد، استعملتهم هذا دو فوا اي ما عجبونيش. ينشفوا بزاف الكونتور دي زو، ما يديروا والو، ما يخبوا والو. انا ما عجبونيش بورطون ما عنديش بزاف لي سيرن وما عجبونيش. كاينين دي زونتي سيرن خير منهم، فريمون خير منهم. دونك هادوما حطيتهم في لي فلوب باسكو نشفوا لي كونتور دي زو، يدخلوا لي في لي ريدو، سورتو كي ندير لا بودر تولي لهنايا واش نقول لكم فوالا ما عجبونيش. كاين هدايا لونتي سيرن تاع لوريال، هذا الاخر كامل اللي خرجوه لوريال واسمو مور ذان كونسيلر انفايبل. فوالا هدايا سي ان فلوب مؤكد بالنسبه ليا. انا قال لك لو جوب تاع الشيب تايب تاع تارت، انا ما سيتوش هذاك، مي اذا لو شيب تايب تاع تارت كيما هذا يا اختي ما نسحقوش. لابليكاتور تاعو الي بيان كبير، مي وشنو لا ماتيير تنشف بالخف. شتو ديروا هكا لازم تيستامبيو بالخف، يدخل في لي ريدول، ينشف لكم كاع الكونتور دي زو، يولي لهنا اون ديري كروكوديل. والله العظيم غير نبان تيمساح هنا كارا ينشف لي الكونتور دي زو. كوتي كوفرونس اي لي كوفرون، مي باش نكوفري لي سيرم ديالي او انا نولي لهنايا ناشفه وكروكوديل ولي لي غيد تاعي كاع يخرجوا كاع يبانوا. الوغ لا كديروا لا بودر ما نحكي لكمش، نو فلوب انا بور موا. ابخي عندنا هدايا واسمو لومي ماجيك هكا اسمو تاع لا مارك استناو لوريال. يجي هكا سي ان ستيلو، هاو كيفاش يجي. اما باش ديرو هو ماشي اونتي سيرن مي باش يضوي لكم تحت عينيكم، مي باش نضوي تحت عينيا يجي هكذا. شوفوا باش نضوي تحت عينيا ودير لي تحت البغيون، نو لوريال شبيكم لا لوميير تتمد بالضوء تما اضاءه تما يكون كلير يكون هكا عفسه، مي باش فيه لداخل فيه دي بايات لداخل البنات. البغيون ما عجبنيش كامل خالص سي ان فلوب. وكاين هذا لو فامو اونتي سيرم تاع لا مارك جولدن روز. هذا نورمالمون هدايا تاع جولدن روز، نورمالمون كامل تعرفوه، هضروا عليه بزاف ديجا. يخلص تم يخلص. انا مازال ما خلصنيش، مازال فيه شويه مي كاموفليش. قلت لكم انا اللي ما عنديش لي سيرن كاع وما خبالي والو، ما ضوالي ما دار لي والو، بوغ 1000 دينار على ان ستيلو هكا ما فيهش كاع لو برودوي بزاف يخلص تم. كاين ثاني هاد لونتي سيرن تاع لا مارك لونكوم، هذا نورمالمون شفتوه كامل. هذا اللي كي قلت ما عجبنيش بزاف وهو في الانستغرام دعم الشافيه اللي تبعوني في الانستغرام نهضت الكيره. بغيف هدايا علاش درتو في لي فلوب، سي ان اونتي سيرن عادي جوغ نورمال نكومباريه هو ولا تاع ميبلين. نحس تاع ميبلين خير منه، كاموفلي خير منه. هذا كوتي اضاءه اوكي، مي كاموفلاج نو. يشد بيان ما يتوكسيداش ايتو، مي فيو لو بري ديالو 4000 دينار ولا 3900 عفسه هكذايا بوغ ان اونتي سيرن اللي نشري انا باش يخبي لي سيرن ديالي وما يخبيليش، نديرو في لي فلوب سي نورمال. دونك انايا ا مون افي بهاد لو بري نقدروا نشرو ان اونتي سيرن خير منه ب 1000 فوا، ولا نشرو زوج خير منه ب 1000 فوا. زعما هذاك تاع ميبلين ولا
نشرو حاجه خير منه فرانشمون نورمال شتو نورمال ماشي هذاك الكاتاستروف اللي نقول لكم يدخل في لي ريدول ولا نو با دو تو مي ما يخبيش. اذا عندكم بزاف لي سير ماش حيخبي لكم مي مدي لكم اضاءه. فوالا هذا ما كان سي بور صح حطيتو في لي فلوب ديالي. لي ماسكارا نبداو بهدايا لو بارادايس اكستاتيك تاع مايبلين. نورمالمون مايبلين دائما تلف لي بين مايبلين ولوريال ما فهمتش علاه. لوريال عند بيفلاور في لي بروموسيون اللي كان دايرهم فرانشمون فلوب. ديجا لا بروس ديالو ديجا كي تجبدو هكذا يخرج بزاف لو برودوي يدير بزاف لي باكي يولو بانو شفاتيكم تاع رتيله يوقفهم هكا يولو ديريكت هكذايا جوغ ماشي مقلوبين هكذايا. فرانشمون ما عجبنيش هضروا عليه بزاف قلبوا عليه الدنيا يا اختي مي ماشي هذاك الماسكارا واو ماشي مليح ماشي مي با نورمال ماشي مليح باسكو بزاف غنجق لي عينيا يدير لي باكي سي ان فلوب. كاين هذا تاع كيكو اللي يجي هكا عندهم بليزيور اللي نهضر على هذا اللي يجي باكاجينغ تاعو رايح ليجيرمون للفير ومكتوب بالبلو وهدايا واتر بروف. هذا تاني فلوب باسكو لا بروس ديالو شوفوا قد منها ها هي وترفد بزاف البرودوي يدير بزاف لي باكي ما يطلعش فريمون. انا سورتو لي باكي ما نحبش كيتلاصقوا شفاتيو ويبانو تاع عنكبوت. دونك هدايا فلوب تاني لو اكس فايبر. استناو ها هو استناو هذا لو اكس فايبر تاع لوريال فيه زوج فيه يجي من هنايا هكا نورمال شويه مدور وكاين هاد لو كوتي يجي هكذا ها هو اي تاني كيف ما يطلعليش ما دارليش دي سيل دو اوف نورمال شغل ماسكارا عادي مي يدير لك لي باكي تاني جونغ يلصق لي شفارتيه مع بعضهم. انا نحب لي ماسكارا لي سيباري لي سيل ديالي دونك جو سي با نتوما واش تحبوا مي انا نهضر لكم على حسب انا مفضلاتي واش نحب ان ماسكارا لي سيباري لي سيل تاعي يقلبهم لي ويطلعهم ماشي ديروه شفاتيكم يتلاصقوا مع بعضهم يتلاصقوا يولوا هاك ديريكت. دونك هذا فلوب ما استعملتوش كاع بزاف استعملته 2 ولا 3 فوا وما عجبنيش كامل فلوب. دونك كاين هدايا لا بوماد تاع لي سورسيل تاع لا مارك فارماسي. ها هو لو برودوي كيفاش يجي لداخل صح جو سوي اون بارتناريا افيك فارماسي ودائما يبعثوا لي لي برودوي تاعهم مي نحب لي برودوي لا بلوبار تاع لي برودوي تاعهم مي هذا نو ماشي كاع بيغمونتي. شوفوا نتوما كو ديرو بورطون لي بوماد يجوا بيغمونتي جون حرت لي كريم تاع لي سورسيل يجوا بزاف بيغمونتي لازم تروحوا معاهم بالعقل. هذا والو دايوغ شوفوا بك بوشونو تفهموا بوشونو مازالو بروبر بورطون كنت ندير فيه نغيشوفي لا ماتيير زعما ما يدير والو جوغ انا ندير وهو يروح انا ندير وهو يروح فرانشمون فلوب. فوالا كاين هاد القراوج تاع غارنيي كيما على بالكم انا لهنايا عندي شويه لي فيد هادوك اللحسات في شعري. هدايا زعما تجي هكا تفتح صبروا عليكم هي دوك نسخ فارتيه تجي هكا دخلوها في لو برودوي زعما وديروا في وين عندكم لي فيد اكسبريس غوتوش. انا نسميه اكسبريس كاريتا. اذا راكم حيزوجوك داركم بالسيف وهذاك الراجل ماهوش عاجبك ديري هدايا شويه هنايا وين عندك تفرطيس وخرجي ليه والله ما يزيد يشوف فيه. انا اللي ما نقولوا انا مليح كارثه باسكو يدير لك هنا بزاف وينشف تمتم ما تقدريش تعاودي تنحيه. هذا خطا كيما تقول فيغي هذا والو ما درنا والو ما عجبنيش كامل ميم لو كونسيبت ما عجبنيش ماشي بخاتيك يرفد بزاف لا ماتيير هذاك لي بونش ترفد بزاف لا ماتيير تحصلوا به امبوسيبل ديروا به امبوسيبل. ابري عندنا في لي سوان عندنا هذا لو سيروم تاع ذا اوردينري. هدايا اللي ينحي انتي امبيرفيكسيون ويغلق لي بور المفتوحين. استعملته من رمضان من الديبي تاع رمضان رانا داخلين في رمضان سما 3 موا وكنت نديرو كل يوم صباح وعشيه مي اوكان ريزولتا شتو اوكان ريزولتا ني في كوتي تاع لي بور او موا شويه زيرهم لي بارابور لي زافي اللي قريتهم عليه ولا شفتهم عليه ولا هضروا عليه قالك باللي زعما شهر ونص يبداو يطلقوا لي بور تاعكم والو ما دار لي والو. لي زامبيرفيكسيون كانوا عندي ما راحوليش حتى استعملت دوط برودوي باش بداو يروحوا لي شريته على جال العرسي زعما مي جام با. هدايا يدير 2800 خساره دراهم فرانشمون. سي لا سي كريم غلام نيود تاع لا مارك لوريال زعما هاديه سي كريم
ماجيك. ديروها تيستومبيوها لازم بيدكم ماشي بالبانسو ولا بالبيوتي بلاندر ولا، وتمسحوا هكا تحكم لا كولور تاع لا كولور تاع لابو ديالكم على حسب لا كارناسيون ديالكم، باسكو جايه موف لداخل وتولي على حساب لا كولور تاع لابو تاعكم، زعما تونيفي لكم لو تاع شويه. ما دير والو، برك ديروا اون كوش شويه مزيته في لابو تاعكم وتقعد تتلاصق. هذا ما كان. ما تدير لكم اون كولور زعما هكا خفيفه في لابو تاعكم باش يبان لو تان تاعكم ماشي اونيفي يا سيدي، زعما لو تان تاعكم يبان بيان، تبانو اون بون مين. زعما والو، خسرت دراهم فيها تاني. جو كونساي با كاع دورو بها هاديه باسكو ما دير والو. فرانشمون ما عجبتنيش كاع هاديه الموف. بوتيتر كاين واحد اخرين بالك ملاح، مي هاديه ماسك تاع لا مارك غارني. جادور لي ماسك تاع غارني، وعلى بالكم شحال نحبهم، سورتو هذاك الفير نموت عليه. نحب هذاك الالترا دو. مي هدايا لو هير فود هذا تاع باباي ما عجبنيش كامل، يرجع لي شعري مسبك يتلاصق. باش تشوفوا بلي استعملته بليزيور فوا، ها هو استعملته بليزيور فوا، ريحته تهبل. مي هو ما درنا والو، جوغ يعسل لي شعري، جوغ يولي يتلاصق. وميم مديتو لمانياس باش تستعملو، وماما ما عجبهمش ثاني، قالوا لي ما خرجش على شعرنا. بوتيتر انا ما والمنيش وهما ما والمهمش، بوتيتر نتوما والمكم. يقولوا لي لافي تاعكم عليه اذا سيتوه، قولوا لي اسكو عجبوكم. راني حابه نعرف على لي فلوب اللي نهضر عليهم اسكو عجبوكم. دونك فوالا هذا ما عجبنيش. على بالي بوتيتر راكو حنبان لكم تقولوا لنا هبلت ولا ماهيش مليحه ولا واش صالها. في لي كومونتير سيل فو بلي، في هاد سورتو على هذا في لي كومونتير قولوا لي اسكو عجبكم ولا ما عجبكمش، ولا عجبتكم هاد لا بيبي كريم ولا لا. باسكو هضرت لكم عليها في انستغرام وقلت لكم سيل فو بلي مدوا لي لي زافي تاعكم، خليت لكم ان سونداج اي كروي موا كو لي فوت ا بوبري 55% اللي عجبتهم و 45% اللي ما عجبتهمش. تما كانت نسبه كبيره تاع اللي ما عجبتهمش ثاني. تما فرحت قلت او بس ما مانيش وحدي. هاد لا بيبي كريم تاع بورجوا هاديه الهيلتي ميكس ما عجبتنيش كامل. عم بالكم شنو انديري درت الزيت في وجهي، طليطو وجهي، ترجع لي لابو تاعي تتلاصق، واحد لا سونساسيون قلت لكم ديزاغريابل، نحس الغبره كاع يتلصق فيا. شغل ما دير الوغ لا كوفرونس اوني داكور اون بيبي كريم ما تسناش منها تكوفري لك، مي او موان جوغ توحد لك شويه لون البشره تاعك، تونيفي لك لو طون ديالك. هاديه ما دارت لي والو، ودرتها بالليبونج، شربتها كاع ليبونج، درتها بالبانسو، دارت لي الخطوط هذوك تاع لي بانسو، رحت عاودت استومبيتها بليبونج، بديت ندير بيدي على سعدي. ما عجبتنيش كامل، انا ما عجبتنيش فلوب بور موا. شغل انايا حسيتها ما تستاهلش كاع الضجه اللي دارتها. جو سي با بور فو، قولوا لي اسكو عجبتكم ولا لا سيل فو بلي. ميم عندي بنت اختي عندها لابو ساش، قلت لها سيها بالك توالمات باسكو انا عندي لابو غراس. استعملتها مره وهي ماذا بيا تخطف لي برودوي، يعني صار راسي راكي جايه منا. ما داتهاش، عرفت بلي تما عرفت بلي ماشي مليحه. كي ما داتهاش بنت اختي عرفت بلي ماشي مليحه باسكو ما تعطي والو.